غنحاولوا نخدموا ليكزومبل ديالنا وغنخدموا له الديال دابا. الفورم بريمال هي ديك الفورم اللي كتكون عندنا في ليكزارسيس. فورم ديال دابا كي غنديروا نخرجوا فورم بريمال فورم ديال كنديروا نحولوها. دابا لي زوبجيكتيف ديال فورم بريمال غيوليو لنا دي ريسورس ديال فورم ديال، و لي ريسورس ديال فورم بريمال غيوليو لنا دي زوبجيكتيف ديال فورم ديال. يعني لنا لي زوبجيكتيف غيوليو لنا دي كونترانت، و لي كونترانت غيوليو لنا دي زوبجيكتيف. يعني ما غتبقاش مينيميزاسيون، غتولي ماكسيميزاسيون. في سو كونترانت عندنا هنا واحد الماتريس اللي هي ا رمزنا لها با، ها هي غنصوبوا لها غتحول وغتولي ترانسبوزي د ا، هي اللي غتكتب هنايا 2 1 3 2 1 3. غنحاولوا نكتبوا داكشي ديالنا. ها هي لي زوبجيكتيف ولاو لنا دي كونترانت، و لي كونترانت ولاو لنا دي زوبجيكتيف. اكس لي زيكس غيوليو لنا دي بي. علاش؟ باش نفرقوا ما بين فورم بريمال و فورم ديال. علاش هنا اصغر كانت اكبر ولات اصغر؟ ما خصناش غير نحفظوها ماكسيميزاسيون يعني اصغر، ولا مينيميزاسيون يعني اكبر. لا، الماكسيموم هو 40 لي ريسورس. ما يمكنناش، ما عندناش اكثر من 40. يعني ما يمكنناش نستعملوا اكثر من 40. يعني يمكننا نستعملوا غير 40 ورد لتحت اصغر او تساوي 40. هادشي علاش درنا اصغر او تساوي 40. عندنا القاعده ديالنا كتقول ان اون جينيرال، القاعده اون جينيرال كتقول الا كان x1 ايكال 0 u1 اكبر من 0، x1 كبر من 0 u1 غتولي ايكال 0. x2 الا كان ايكال 0 u2 كبر من 0، x2 اكبر من 0 u2 غتولي ايكال 0. بالنسبه نفس القضيه بالنسبه ل u1 الا كان ايكال 0 p1 اكبر من 0 u1 كبر من 0، يعني p1 ايكال 0. غير كتقلبهم، هادي راه ساهله تحفظ. غنمشيو دابا لي ريزولطا اللي عندنا حنايا. شنو هي الريزولطا؟ هي x1 خرجت لنا الريزولطا اللي خرجت لنا في البريمال في ليكزومبل الا عقلتو في الميثود سامبلكس. x1 شحال خرجت لنا؟ ايكال 0، يعني u1 كبر من 0. x2 خرج لنا x 10 على 3 يعني كبر من 0، u2 كبر من ايكال 0. x3 كبر من 0 يعني u3 ايكال 0. e1 و e2 ايكال 0 خرج لنا في ليكزومبل، يعني p1 و p2 كبر من 0. e3 28 على 9 كبر من 0، يعني p3 ايكال 0. dual devient alors z égale maximisation. z égale 6 p1 plus 8 p2 p3 ايكال 0، يعني ما غنكتبوهاش. في سو كونترانت 2 p1 plus p2 3 p3 ما غنكتبوهاش حيتاش p3 ايكال 0، ولكن عندنا u1 كبر من 0 غنكتبو بلس u1 ايكال 40. نفس القضيه غنكتبو نعاودو نكتبوها، ما نكتبوش غير p3 حيتاش ايكال 0. ونفس القضيه ديال الكونترانت troisième كونترانت. غنحاولوا نخرجوا هاد النظمه p1 ايكال، غنديو هادي لهنا غتولي p1 غنحاول نكتب غير اللي غيتبدلوا. p1 ايكال 60 ناقص 2 p2. غنحاول نعوض p1 بقيمتها هنايا غتولي 3 عامل 60 ناقص 2 p2 بلس 1 على فاصلة 5 p2 ايكال 50. هادي غنحاولوا ننشروها. دونك غير هادي اللي غتبدل، غير السطر الثالث الكونترانت الثالثه هي اللي غتبدل. هاكي غتولي غنحاولوا نحسبوها، غتولي لنا 4.5 p2 ايكال 130. غنديو هذا 4.5 لهنا غتولي 130 مقسوم على 4.5 p2 ايكال دونك 260 على 9. غنمشيو نعوضو p2 بقيمته هنايا 2 فوا هنايا 60 ناقص 2 فوا 260 على 9 غتعطينا p1 ايكال 20 على 9. لقينا p1 و p2 غنمشيو نعوضوهم في الكونترانت الاولى. غيبقى لنا مجهول واحد اللي هو u1 غنخرجوه، دونك u1 هو 20 على 3. غنحاولوا نعوضوا في زد 6 في 20 على 9 بلس 8 في 260 على 9 ايكال 244.44 صحيح. باش نعرفوا راسنا واش صحيح ولا لا، الريزولطا ديال السامبلكس الماكسيميزاسيون خصو
خصو يخرج ايغال ريزولتا ديال الدويال. خرج لنا في ليكزامبل القديم ها هو 244.44. دونك حتى هنا 244.44 وكنكونوا صوبنا الدويال ساهل صراحه. بون كوراج.